ليش رافع ايدك؟ ولك جا غير حاطين التفق بقفاي، ولك كان المتهم وهنا المتهم. اخ يا ابويا، ابويا اولادي، الحذر الحذر، ما اوصيكم، ترى ابوكم ما قدم الى هذا البيت الاكشر الا وحلت به كارثة كارثة كارثة. ابويا بس انا تفشخت مرتين. لا تخافون وانا وياكم. كم ولك؟ انا شنو شغلي؟ شنشون؟ ابويا. يلا دق الباب. ما اقدر ابويا. عليش ابويا؟ ابويا ساعتها ما تدري رجلي توجعني. وسخونه ما الحصونه. اي والله. وانا عليش ما دق الباب؟ ولك شغال انا الامر والعريف الاقدم والاصخم ووزع الواجبات عليكم. شنشون؟ ها ابويا. دقه. ابويا دقه لو دقتين. والغسل الهل كشره. دقه. يا واد. عم مدير شوف ياهو بالباب. اوقف مدير، اول صيح منه. منو؟ عريف شلتاغ واولاده الاشاوس. يا برد شرك، يا هو هذا ما جاز النسوالفه. اقول لكم انا موش خايف، لكن اظن هاي جاية علي. يا ماما جاته ما تقول ليش مسوي؟ شغل هد على كشخيل، شوف هذا التجعب اللي وين راح يوصلنا. لا يلا يلا قوم بدير، افتح الباب وشوف ايش يريد. خويا بدير اعذرني، انا رجلي شوية خدرت، كان قمت وياك من عبن انا ما تجعبن مثل الليل. اطقه بشيله من يفتح الباب. ابويا من غير شيلات ولا تبلينا، انا يوميا جايب لكم ذخيرة وعتاد من العيلة. ها شو تريدون؟ ابويا كضيتك، اتدفع لك؟ ولك هذا موش هو يا رضوان، موش هو. شوف شنو هذا وليده شنو؟ ولك هذا اخوه بداير صغير مسلح. يلا بدير صيح لنا الاكبر منك نحكي ويا، احنا ما نحكي ويا زعاطيط. كان شنو جاهز؟ لا تهذروا لك، ميل منا وصيح لنا الاكبر منك. يلا ميل هيك ميل. انا اكبر الموجودين. انت اكبر الموجودين؟ إيه؟ يا اصغرهم شنو قمله؟ اخي لدينا امر الغبض على المدعو هلال الحذيف لتهدهده على المدعو كشخيل المحاسن. هليل ما موجود، ويلا تفضلوا. سبوا لك، جيبوا وراي. يلا ابويا يلا جيبوا هذا جرو لوطيوطه. ابويا شنو لوطيوطه؟ بني هاي لوطيوطه تكثر في السهل الجنوبي، كبر فيه كبر فيه كبر لا يمرص. يلا ابويا حيطة وحذر، اريد كم تاخذون خوش. وانتم هاي طلعونا هليل اليوم اذبكم كلكم بالتوغيب على بكره ابيكم. خايف من خفت هالشوفه وولد هم شفتك ذاك انت ولا تغير، الظل ولك انت لا عندك لا حمية ولا غيره ولا حياء حضوري. اختي رجاء انت مرة اجنبية تنحي، اجل كم؟ هيا مش عرست ببغداد؟ لا شو رديت وقعدت لك على الحرفة وموقفه على قلبك، واليوم ولا طيح حظك وحظ اولادك اثنيناتهم. ها ابويا نرمي؟ والغسل النبحة بشلاوي، هذه قصة المرة وسجد عليها. هاي بنت شد؟ ها ابويا انمي الشرمة ابو كراعين، خايب نسيت يوم تصخمت وتلطمت هنا يا ملطوف. ابويا انا اروح للنقطة خاف يحتاجوني. اثبت ولك كيف ساحة المعركة والوغوغة وتريد تنسحب؟ ها غير عزمك. شو السالفة؟ ما تقلش عندك جاي وش رايك؟ اختي صوينية ثواب لهلك هاي المرة الغريبة كتريها عنا، لكي انه انا جاي الغي الغضب على المدعو هلال، لكي انه هاد على المدعو كشخيل آل محيسن وعلي امر الغاء الغضب. وابو شاكر يعرف بالسالفة؟ اختي صوينية اولا عغيد ابو شاكر هسه ببغداد وانا هنا مشان الكل بالكل. كمان انطه لين الا يجي ابو شاكر. بولا مولاي ابويا مولاي ابويا تعال دور العدالة. شوف هذا ابو العدالة خايب هسه كون من جل عمى وحش زردومك وزردوم اولادك اثنيناتهم. ابويا اظن الشرطة اول ضمد يحتاج. اثبت ولك ولا تخوفك هاي البغداديه. خايب انا اتشرف ونكون من اهل بغداد، الا شوف هذا انا كوتاويه حياويه، واليوم اقطعك انت واولادك ذولا ثنين تقطع واذبكم طعم للواويه. اسمعوا لك اسمعوا لكم، الواحد ما يصير اثنين بالغير. الواحد ما يصير اثنين بالغير. اي ولا عنده حتى العزال، ولا عنده حتى العزال بالغير. وحق اللي يسرون، وحق اللي يسرون الشام بالغير، وحق اللي يسرون الشام بالغير. بعد الصبر ما له قابلية. ها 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 خبروه النوب ما حد منهم رجال، خبروه النوب ما حد منهم رجال. مو تقدر علينا، وروح ابوي ما تسلح هذا علي هذا الحبل. ابوي انا عن النسوان ماشي ليدي، انا عن النسوان ماشي ليدي. يا ابوي انسحاب والكم لنا عودة عليكم على علوي. ام ذاكم عافية يا اخويا، جلتهم جولة مو طبيعي. عافية افتحها دايما. انت بطل. لا يا اخويا، لا يا اخويا بالله كتر الله وياك. لا.